أنا طلب مني في أغسطس 2013 مع بداية وجود الرئيس المؤقت، كتبنا نفس الكلام اللي اتقدم سنة 2014 للرئيس عبد الفتاح السيسي. للأسف يعني الإرادة السياسية برضه دي حاجة مهمة، فأنا شايف إن الرئيس السيسي بالإرادة السياسية استطاع إن هو يقرب من السوريين، وأعتقد إن إحنا هيبقى في حلول لهذا الموضوع. فده فيما يتعلق بموضوع سد النهر. البرزنتيشن الثانيه اللي انا هتكلم فيها ان احنا عندنا افكار لتدبير موارد مائيه اضافيه بالاضافه لحصتنا اللي هي 55.5. احد الافكار دي دراسه تم عملها في نهايه التسعينيات وسنه 2000 يعني، ودي عباره عن دراسه من 5 مجلدات، ان احنا في بحيرة ناصر بيتبخر منها كل سنة حوالي 10 مليار متر مكعب مياه بحر. من الممكن إذا أنشأنا سد جديد تاني في بحيرة ناصر جنوب أسوان بحوالي 133 كيلو متر، البحيرة هتبقى بحيرتين، وعن طريق تغيير مناسيب المياه في البحيرتين من الممكن توفير 2 مليار متر مكعب مياه بحر سنويا من ال10 اللي بيتبخروا كل سنة. فأنا هنقل على البرزنتيشن الثانية اللي هي مستقبل الموارد المائية في مصر بعد إذن حضراتكم يعني. ونشوف برضه بعض الحاجات اللي هي إيه اللي موجودة فيها، اللي بتقول إن إحنا من الممكن إن نحل جزء من المشاكل بتاعتنا المائية. دي برضه برزنتيشن تانية كانت اتعملت سنة يعني 2013 بجمعية رجال الأعمال المصريين على الأزمة المائية في مصر والسياسات المستقبلية حتى عام 2030. دي من وجهة نظري يعني قد تتفقوا حضراتكم معاها أو قد تختلفوا معاها أو تضيفوا أو تحذفوا منها. وتم تقديمها لجمعية بناة السد العالي في يناير 2014. طبعا في اسباب للازمه الحاليه اللي موجوده في مصر. واحد، محدوديه الموارد، احنا لنا حصه من الموارد دي ما نقدرش نتجاوزها الا لو نفذنا مشروعات تزود الايراد. الحاجه الثانيه الزياده السكانيه، يعني لما محمد علي باشا جه كان عدد السكان حوالي 4 أو 5 مليون في بدايه القرن ال 19، احنا بنتكلم دلوقتي على 90 مليون في نفس الوقت اللي حصتنا فيه ثابته، ولا بد من مواجهه هذا الموضوع. طبعا في ال 30 سنه اللي فاتوا ما كانش حد بيتكلم على اساس يقولوا حرام وتحديد النسل حرام وبتاع، فاحنا ما لم نواجه انفسنا بالمشاكل الحقيقيه اللي بتواجهنا. الكلام ده احنا ما عندناش رفاهيه الميه الكبيره اللي موجوده في دول استوائيه او دول مثلا في شمال الكره الارضيه يعني زي كندا والولايات المتحده الامريكيه او في امريكا الجنوبيه او غيرها من الدول. الجزء من المشكله ان رؤيه الاداره بتاعتنا ضعيفه، يعني الاداره مش الاداره اللي بتدور البلد، والرؤيه مش اللي هي النظر بتاعهم، لا الفيجن يعني او البصيره بتاعتهم ضعيفه جدا. ده جزء من المشكله اللي احنا موجودين فيها. المفروض ان يقود المجتمع ناس عندهم رؤيه باصين 20 30 50 سنه قدام. للاسف الشديد الحكومات اللي احنا يعني شفناها في ال5 6 سنين اللي فاتوا اللي هي حكومه يوم بيوم، يعني النهارده عدى حلم ما فيش مشاكل انابيب بوتاجاز مثلا او ما فيش مشكله عيش او ما فيش حوادث قطارات، يقول لك الحمد لله. انما هل هو باصص انه يحل المشاكل دي؟ يعني يقطع فرط المشاكل دي؟ لا اعتقد ان الحكومات اللي احنا شفناها. الحاجه الثانيه ترتيب اولويات المجتمع مفتقده للخيال. يعني احنا دلوقتي النهارده عشان نحل مشاكلنا في مصر الاقتصاديه ومشاكل التنميه والمشاكل الاجتماعيه والدخل والحاجات دي، العامل المحدد الرئيسي هو الميه. يعني انا عشان اعمل اي مشروعات تنميه في مصر لازم يكون في ميه، سواء اعمل صناعه او زراعه او سياحه او الى اخره. ففين هي المشروعات اللي بتتعمل النهارده اللي هتزود الايراد بتاع مصر؟ يعني اعتقد ان دي مش موجوده، يعني بنسمع عنها في كل مكان.
ولا اعتقد ان احنا بنسمع ان دي من اولويات الحكومه النهارده. البنيه الاساسيه فيها مشاكل، الموارد الماليه بتاعت الدوله ضعيفه، فانا لازم المجتمع يبقى مجتمع منتج علشان يقدر يبقى فيه فوائد عشان نحل المشاكل بتاعت المنتج. اثار الازمه المائيه علينا ايه؟ فاتوره استهلاك عاليه، قدرات تصديريه ضعيفه، تدهور العلاقه كانت بين مصر وبين دول حضن النيل، الطلب بتزيد، التلوث بيزيد، تشابك المصالح السياسيه والاقتصاديه. انا يعني طبعا زي ما قلت لحضراتكم البرزنتيشن دي هتبقى موجوده وفيها كل الفكره العامه اللي انا بتكلم عليها يعني، انما انا كنت عايز اركز على حاجه او حاجتين هنا، ان احنا عشان نعمل سياسه مائيه لسنه 2030 اولا لازم نحافظ على البنيه القوميه بتاعتنا اللي هي الترع والمصارف بتاعتنا اللي اصبحت مقالب زباله مثلا موجوده بنشوفها كل يوم. يعني بدل ما كان يبقى في احترام لشبكه الري والصرف في مصر، لا ده بقت مقالب زباله وعادي، وكله محليات، اهالي، مصانع بترمي تلوث وخلافه. فما لم نحافظ على البنيه القوميه احنا داخلين في مشاكل كبيره. لازم نكمل مشروعات زياده موارد المياه من نهر النيل اللي هي في دول حوض نهر النيل اللي هي حسب اتفاقيه 59 اللي هي قناه جوردي ومشار وبحر الغزال. وان احنا لازم ننفذ مشروعات مائيه جوه مصر تزود برضه ايراد المياه، زي ان احنا ننشئ السد الجديد او ان احنا وهنشوف الفوائد بتاعته يعني. فلو جينا دي خريطه لجنوب السودان، ودي الثلاث مشروعات اللي ممكن يوفروا 18 مليار متر مكعب ميه حسب اتفاقيه 59. احنا لنا 9 مليار، السودان له 9 مليار. وده كل مشروع منهم متوقع قناه مشار مثلا توفر 4، بحر الغزال يوفر 7، جونجل توفر 7. فده لازم السياسه الخارجيه المصريه او التقارب اللي حاصل دلوقتي ما بين مصر وما بين جنوب السودان والسودان واثيوبيا، ان المشروعات دي تتنفذ، بالاضافه لان في مشروعات اخرى موجوده في اثيوبيا زي حوض نهر البرة وبيع فيه 12 مليار، ممكن مصر والسودان واثيوبيا كل واحد يستفيد أربعة. الحاجه الثانيه مشروع السد الجديد، دي شكل الخريطه بتاعت بحيره ناصر زي ما حضراتكم شايفين، هي مفلطحه في الجزء الشمالي منها اللي هو جنوب اسوان لغايه منطقه اسمها الطريق على بعد 33 كيلو متر. طب ايه اللي ممكن السد الجديد؟ الحاجه الثانيه كمان اللي احنا ممكن نعملها، احنا كلنا مزنوقين في الوادي والدلتا دلوقتي، يعني قاعدين محاصرين، فاحنا لازم نخرج بره ونوسع دايره التنميه. فلازم نعمل يعني زي محمد علي باشا بيعمل الرياحات اللي هي الرياح المنوفي والرياح البحيري والرياح التوفيقي وترعه الاسماعيليه وترعه الابراهيميه. احنا لازم نعمل شرايين جديده للنظام يعني. فدي خريطه بتبين اماكن ان احنا من جنوب القاهره لخليج السويس، من الكريمات للعين السخنه ممكن نعمل شريان جديد عشان المنطقه بتاعت خليج السويس، وممكن منطقه شمال غرب الدلتا او الساحل البحر الابيض من جنوب الجيزه نعمل شريان جديد يروح لغايه منخفض الامطار، وممكن من الكوع بتاعت هنا نطلع على البحر الاحمر ونغذي المناطق اللي موجوده. من غير ما نعمل شرايين جديده احنا هنفضل محصورين في الحته اللي احنا موجودين فيها. الحاجه الثانيه، طب ايه اللي ممكن نستفيد بيه في مشروع السد الجديد؟ دي كانت برزنتيشن اتعملت عنوانها النوبه وتحديات وامال المستقبل، هيئه فولبرايت مع وزاره الثقافه سنه 2012. وعرضنا فكره السد الجديد على اساس ان النوبه، اهل النوبه متضررين من المشروعات اللي اتعملت سواء خزان اسوان القديم او السد العالي. طب احنا كنا عايزين ايه قبل يناير 2011 وعايزين ايه بعد يناير؟ اعتقد ان الضرورات بتاعتنا واحده، وهي ان احنا عايزين تنميه عشان نراقب حياه المصريين، يعني نرفع المستوى بتاع المصريين كله. فكره المشروع ان احنا نبني سد جديد، الموقع بتاعه تم اختياره بعد الدراسات يعني. الحاجه الثانيه اللي هي الفوائد منه المباشره ايه؟ اولا هيزود الامان بالنسبه للسد العالي،
الحاجه الثانيه انه هيضيف 2 مليار متر مكعب ميه من البخر السنوي، ان في نص مليار متر مكعب مياه جوفيه زياده هتحصل شحن الخزانات الجوفيه حوالين بحيره ناصر، وان احنا هنحول جزء من السعه اللي هي بتاعه الطوارئ بتاعه الفيضانات لسعه حيه، هنزود السعه الحيه في بحيره ناصر بمقدار 30 مليار متر مكعب. انا مش هطول يعني، انا يعني الفوائد المباشره برضو ان احنا هنعمل طاقه نظيفه، يعني الطاقه المولده من السد العالي هتقل، لكن هتزيد من السد الجديد. الفرق بينهم هيبقى فيه محطه حوالي 400 ميجا. الحاجه الثانيه بقى اللي احنا عشان نربط مشاكلنا ببعضيها، احنا عندنا مشكله دلوقتي في وقت الذروه، ان مش عارف بعض المناطق يعني بيتحاش عنها الكهرباء، وبعض المناطق لا، او مش عارف ايه. العالم كله بيحل المشكله دي ازاي؟ بيخزن طاقه. بمعنى ايه؟ ان في الوقت اللي الناس ما بتستخدمش فيه الطاقه، ان احنا ممكن لو عندي بحيرتين في بحيره ناصر اصبحوا بحيرتين، ممكن ارفع ميه من بحيره منهم للبحيره الثانيه وقت الناس ما بتستخدمش الطاقه، وبعدين ارجع اولدها تاني وقت الذروه، علشان نزود كفاءة استخدام الطاقة الموجودة في مصر. الولايات المتحدة الأمريكية بتعمل كده، اليابان بتعمل كده، أوروبا بتعمل كده عشان تحل المشكلة دلوقتي إن إحنا عندنا مجموعة من الموظفين هم اللي بيدوروا البلد، يعني مفيش الخيال ولا فيه الخبرة ولا فيه دي وجهة نظر وأنا مقتنع بيها ما لم تكونوا حضراتكم. من الممكن ان تبقى بحيره ناصر دي هي الفرخه اللي بتضيف بيضه ذهب لمصر كله زي قناه السويس، وممكن نخزن طاقه للسعوديه وممكن نخزن طاقه لاوروبا ونرجع نولدها. الحاجه الثانيه ان احنا ممكن نعمل مدينه جديده في النوبه هناك. مدار السرطان بيمر بمنطقه جنوب اسوان، زي ما تروح اي دوله في العالم بيمر بيها خط الاستواء، يعملوا احتفالات ويعملوا مدن مدار الجد، مدينه جرينتش اللي هي بيحسبوا فيها التوقيت، كلها خطوط واقفه، لكن الناس بتعمل منها مشروعات تقدر تفيد يعني. طبعا في يعني ده شكل المصايف اللي موجود في الصين، فاحنا هنفضل نتكرمس كده زي ما انتم شايفين كده، كل دول كلهم بيصيروا الميه ده البحر، ده البحر، ده البحر البحر تحتهم. الحاجه الثانيه فكره القطر السريع ده، دي الفكره دي يعني العبد لله كان اخترعها سنه 1999 يعني احنا بنسمع دلوقتي عن قطار سريع.